Hi viewers, welcome to my YouTube channel. In today's video, I'm going to show you the progress of my shamba. As you know that last time we were planting maize and the beans. Today I'm going to show you when harvesting beans. محرني أصوت النحراي فغري يا فغري سماي وسدني سباب زكروب ترفو براري عطنا أنا يا سماي رقات كخصل حراي حراي واللي كمان أخي قال لي وعطيه كل يعجب يدو حزن لبي عط زماتي نبي زمك نبا أرحيك وسدني حبز غربا عم يدلني حفتي كنت موت لي عده للكسبي وجه عملي عريانا لكن عناي سماي فرغ الرويك العنقل كندي خلماي عريانا نقش كمعبل بعري البحري كيزن عمس أخلص كمل السري عتحل لي عباد كل انتنا خصيتا عدل كيو سمك النبال بيك زمك إلى أنا صحابي الليو بلبل مهرني أزوت النحراي فغري يا فغري سماي وسدني سواب زكورو ترفو براري عصر عطنا أنا يا سماي رقاس كخصل حراي حراي واللي كمان أغي اللي وعطيه البي عشبيدو حزن البي عط زماتي البي زمت كنبا أرحيك وسدني أنا يدلني حتى كنت موت لي عده للكي سبي ويزعملي عيانا نخين عناي سماي فرخ الرويك العنقل كل خلماي عيانا نقيش كمعبر عري بحري كيزن عمس أخلص كمل السري تري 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 وين يقلك نبل قلل عليك عذب الري كدك عاصر قبز وسراخ مني حبيت عدي قالت ليك وزكي دفع زودي أنا قدا تنعناي صوتني رخاي مسايا أنا قدا برينا عناي عشنا رخا مخناي أنا يا سماي رقاس كخسر حراي ليكم أنا أخي قل اللي وحدي قل لي عجبيتو حزن اللي عصر So after harvesting my beans from my shamba, this is how we peel them from the pod so that we can cook it for burger. You can use it for burger for rice. You can use it for cooking githeri. It is a multi-purpose these days. يا سماي رقات كخصل بحراي حراي واللي كمان أخي قال لي وحدي قال لي أشبيتو حزن البي
Awesome. That's how now it is done. Don't forget to watch, like, share, and subscribe. Bye.